السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير الحمد لله. اليوم جيت نشارك معكم المشتريات ديالي من SHEIN. نوري لكم بالنسبة لل qualité و les articles اللي شريت نشاركهم معكم. الحاجة اللي زوينة غنقول لكم زعما شريوها، حاجة ماشي زوينة غادي ننصحكم بها. يلا نبداو على بركة الله. بسم الله. هذا واحد ال cape كيجي زوين في اللبسه، شوفوا اليدين كيفاش دايرين. كتلبسي شي تيشيرت وجين وكديريه من الفوق يجي زوين. الشكل ديالو كيفاش داير، transparent و élastique كيتجبد. هذا واحد ال sac نتاع la salle، déjà اللون ديالو واعر، البوردو فيه بزاف الجيوب، عندي زوينة. فيه واحد الجيب هاد هنايا، وفيه هاد الجهة فيها جيب اخر. كبير يهز كلشي، حمام، la salle، يصلح بزاف السفر، حتى هو يصلح بزاف الحوايج. هذا واحد التريكو اجي تحت الجليبات، إلاستيك. اللون ديالو زوين، كيجي خفيف اصلا تحت الجليبات كيجي زوين. هذا الثاني تاع la salle، فيه هاد اللعيبة هنايا الشبكة تبين هنايا الفوق، وفيه هاد اللعيبات. وهذا السروال ديالو، الثوب ديالو زوين صراحة. تنبقى نحط لكم les liens ديالهم فوق و les liens تحت، ونحط لكم التصويره ديالهم كيفاش كيجي في اللبسه. هذه واحد la chemise، اللون ديالها بعدا واعر، حتى ال qualité زوينة صراحة، ما كتبينش بالنسبة للحجاب. اليدين ديالها كيجيو بحال هكا عراض، وفيها واحد الحزام. تنوري لكم في اللبسه كيفاش كتجي، وطويلة. كيصيفطوا معاها قفيفيله زايدة باش حتى تقطعات لك هذيك اللي فيها في ال col ترومبلاسيها. دوز دابا الصيكان، الصيكان عندهم qualité زوينة صراحة، بصح شنو اللي كتلبس صيكان كبار ما غيعجبوهاش الصيكان SHEIN حيتاش كيجيو صغيورين. بالنسبة اللي كتلبس صيكان صغار غيجيوها زين، غادي يعجبوها. بحال انا كيلبس صيكان صغار كيعجبوني، déjà جايبه بزاف les couleurs. هذه فيها هاد السميطه هكا الديكور ديالو زوين. هذا صغيور ولكن الداخل كيهز غارق شوية لداخل. يعني يهز لك شوية حويجات فيه بلاصة السمطات هادو، ولا تهزيه عاوتاني غير هكا. كاين هاد الشكل عاوتاني في ال sac، كيجي زوين صراحة في اللبسه. انا كيعجبوني السكان صغار، بالنسبة لي ما كيعجبوهاش السكان صغار ما غاديش يعجبها style ديال السكان ديال SHEIN، ولكن كاينين سكان كبار فيها هذا السبته، يا تهزيه بحال هكا يا ديري له هاد اللعيبات هنا، خليني في البلاصة ديال هاد لا هكا راه كبير لداخل ماشي كاع صغيور بزاف. نرجع نجمع هادشي، نشارك معكم كاع السكان اللي جبتهم باش تشوفوا قداش ال sac. غنبقى نحط لكم التصويرات الفوق كيفاش كيبان عندهم في التصويره وكيفاش كيجي. هذا عاوتاني فيه هاد اللعيبات هكا، هذا déjà لبستو، وفيها السبته هكا. عاوتاني هذا هادو ما معوانينش يتفارقوا. المهم انا نوريه لكم هكا، هاد الحمر هكا. كيجي زوين في اللبسه، كتكون شي خرجه ايه خفيفة كديري فيها portable زطام وسويريتا كتجي خارجه. هذا كيجي مهم هكا، فيه هاد اللعيبات، فيه جيب لداخل، فيه هاد الجيب، وفيه هاد، والسبته ديالو سلسلة بحال هكا، اللون ديالو هو. نشوفو دابا الكاسكيطه. كانوا دايرين ال solde ديال هاد الكاسكيطات جوج ب 54 درهم، وكاسكيطه وحده كدير 29 درهم. كيجيو زوينين في اللبسه صراحة، سوا دايرة الحجاب سوا ما دايراتوش، كيجيو زوينين، qualité زوينة. هذه البيضة وهذه الكحله. هذه تنجربها لكم من بعد، ما عنديش دابا شي portable. هذه كتكبر التليفون الا كنتي مثلا كيضروك عينك في التليفون يكون شوية صغير، كديري هذه كتحشي التليفون ديالك هنايا، كيبقى يبان لك هنايا الشاشة ديال التليفون كبيرة كتفرجي فيه صراحة. شوفوا مثلا يديها هم ماشي يدخلوا كاملين. ما عنديش هنا شي تليفون باش نجرب لكم. المهم كتجي بحال هكا، كدير 33 درهم، كتحشي التليفون كتزيد تكبر هكا وكتحطيها هكا وكتبقاي تفرجي في التليفون. نديرها لكم قريبه. هنا كيتحشى التليفون وهنا كتبان لك l'écran ديالو كيفاش داير، صراحة زوينة. هنا يبان لكم يمكن الديكور ديالها كي دايرة. كدير 33 درهم. هادي عقلت على الثمن ديالها. جبت la souris PC، فيها جوج ديال les couleurs، فيها هاد ال rose وفيها هاد الزرق. هنايا فيها الحجرة وهاد اللعيبة اللي كديريها في ال PC باش تخدم. فيها غير حجره وحده كبيرة. الشكل ديالها زوين صراحة، الثمن ما عقلش عليه. فيها جوج الوانات، فيها هاد اللون وهاد اللون. صراحة شي حاجة اللي بغيتيها كتلقايها عندهم. جبت هادي بالنسبة اللي يكون مثلا غينعس في شي بيت وفيها الضو، باقي شي واحد معاه فيها شعل الضو، كديري هادي باش تنعسي، كتغطي لك على الضو ديال البيت. فيها هاد بلاستيك. هادو سبارادرا بالفاصمات، معقلش على الثمن ديالهم شحال داير. غنحل معكم وحده. هادو فاصمة. قد هكا كيجيو فيهم شي 100 حبه، بصح ما عقلتش على الثمن ديالهم شحال. كيجيو بحال هكا جوج جوج هكا، يبان لكم يمكن. كاين خواتم هادو 20 درهم، كلهم 20 درهم. ديكورات زوينين فيهم، تنحط لكم les liens ديالهم شوفوا كيفاش دايرين التصويره. فيهم 20 واحد دايرين 20 درهم. كاين هاد السوسيتات على شكل تاج، فيهم هاد 3 وقيله ب 28 درهم، ما عقلتش مهم على الثمن بالضبط، تنعاود نتاكد. كاين هاد الفوشيطه ديال الايفون، فوشيطاتهم رخاصين بحال هادي 16 درهم فوشيطه الايفون. كاينين التليفونات، كاين سامسونج، كاين هواوي، كلشي عندهم هاد les coques ديال التليفون. كاينين هاد السنطات، جايين هاد الشكل، فيهم 3 وقيله 45 درهم ولا 50 درهم، المهم ما دايزاش 50 درهم هاد 3. فيهم هاد الشكل هكا طوالين، فيهم هكا الديكور ديالهم. صافي هادشي اللي جاتني في la commande، جيت نشاركها معكم، ولمين يجيوني les commandes الاخرين ان شاء الله كلشي غنشاركهم معكم ونصحكم بشي حوايج تجيبوهم، شي حوايج ماشي صالحين ما تجيبوهمش. كنت déjà انا جربت نفيدكم. ايوا نخليكم دابا حتى la vidéo ان شاء الله الجاي، راه قريبه تجيني واحد la commande اخرى نعاود نشاركها معكم. ما تنساوش ديروا لي abonner في القناة باش يوصلكم كل جديد ديالي. ومع السلامة la vidéo الجاي ان شاء الله.